السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما في قناة نجاحكم في لو موديول ديال l'approvisionnement et la gestion des stocks. دونك سبق وشفنا في لا بروميير فيديو لا فونكسيون approvisionnement. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا فونكسيون achat وغادي نشوفوا les trois premières étapes liées à la définition du besoin, la recherche des fournisseurs et la sélection des fournisseurs. باش تشوفوا جميع الفيديوهات ديال l'approvisionnement راه كنخلي لكم لو لين ديال البلاي ليست في لا ديسكريبسيون، غير تكليكيو عليه غيعطيكم جميع الفيديوهات اللي داروا في هذا لو موديول وبالترتيب. ايضا كنخلي لكم لو لين ديال لا باج فيسبوك. دونك نبداو على بركه الله لا بارتي ديال لا فونكسيون achat. غادي نشوفوا اول ايتاب كديرها لونتربريز في لاشا، يعني قبل ما كتشري المارشانديز ديالها لونتربريز راه كدوز من مجموعه ديال المراحل. اول مرحله هي لا ديفينيسيون دو بوزوان، يعني كتحدد هذاك البوزوان ديالها، يعني شنو خاصها، اش من برودوي خاصها. دونك دابا غادي نشوفوا كيفاش كيجي هذاك لو بوزوان. alors le besoin est exprimé par une demande d'achat émise par les services utilisateurs. البوزوان يعني داك الحاجه او الخصاص اللي كيجي لونتربريز ملي كيكون exprimé يعني كيعبروا عليه بون دوموند، بواحد الطلب ديال لاشا. شكون اللي كيطلب ليا لاشا؟ واحد سيرفيس يوتيليزاتور اللي غيتستعمل هذيك المارشانديز اللي خاصه. مثلا سيرفيس اللي غادي يدير الصناعه كيقول لي انا كسيرفيس اشا راه خاصني هاد الكميه من هاد الماده هادي، داكوغ. شكون مثلا؟ بحال لي زاتولي. الاتولي هو فين كيديروا الصناعه. ديبارتمون ادمينستراتيف او الاداره كتقول لك راه خاصنا هاد البرودوي ولا هاد البرودوي، داكوغ. هذه هي لا ديفينيسيون دو بوزوان، يعني كنحدد شنو خاصني. هذه لا بروميير ايتاب في لا فونكسيون achat. دونك هنا حددت لو بوزوان ديالي. كتجي لا دوزيام ايتاب اللي هي لا ريشيرش دي فورنيسور. صافي انا عرفت شنو خصني نقلب عند من غادي نشري، داكوغ. دونك غادي نشوفوا لي زوبجيكتيف من هاد لا ريشيرش دو فورنيسور. يعني علاش حنا كنديروا لا ريشيرش دو فورنيسور؟ سوا pour modifier son assortiment، يعني كنت كندير واحد لاسورتيمون، يعني كان عندي واحد المنتوجات ما بقيتش انا غادي نديرهم، يعني خصني نقلب على فورنيسور اخر اللي غيدير ليا الطبيعه ديال هذا المنتوج اللي انا باغي. مثلا انا كنت كنبيع مثلا لي تريكو، وليت باغي ندير لي تريكو ولي تيشيرت مثلا، ايضا لي بونطالون. خصني موديفي لاسورتيمون ديالي، خصني نقلب على لي فورنيسور اللي غيديروا ليا مثلا سراول لي تيشيرت، داكوغ. اولا بور اشوتي دي ماتيريال ديكيبمون. بحال مثلا انا كنشري الماده الاوليه ديالي هي الخشب، يعني الماده الاوليه اللي كنخدم بها هي الخشب. غادي خصني واحد ليكيبمون، يعني واحد الماتيريال باش غادي نخدم. اولا مثلا غادي خصني لي بلوز ديال لي سالاريي، خصني دي بيرو، غادي نقلب على دي فورنيسور اللي غنشري عندهم البيرو. يعني انا مثلا عندي الماتير بروميير هي الخشب، كنشري عند واحد الفورنيسور، ولكن غير خصني مثلا ان ماتيريال، غادي نقلب على دوطخ فورنيسور باش نشري عنده هذاك الماتيريال ديكيبمون. ماشي ديال الكونسوماسيون، ماشي ديال الصناعه، ولكن باش نيكيبي لونتربريز ديالي. ايضا pour mettre en concurrence son fournisseur ou le changer. مثلا انا عندي واحد الفورنيسور كنشري عنده الخشب، ولكن بالي بحال مابقاش كيتعامل معايا مزيان، يعني مابقاش كيدير لي فاسيليتي دو بيمون، مابقاش كيعطيني ديلي ليفريزون وهداك. انا غادي نقلب على فورنيسور اخر باش نديرو اون كونكورونس مع الفورنيسور القديم ديالي، باش يولي كيتنافسوا وياه، اولا باش كاريمون لو شونجي، باش تبدل الفورنيسور ديالي. إلا قالوا لك مثلا في شي سؤال à quel moment l'entreprise va chercher d'autres fournisseurs، تقدر تقول لهم هاد لي زوبجيكتيف هادو، يعني باش سوا باش تموديفي لاسورتيمون ديالها، باش تشري ماتيريال ليكيبمون، اولا باش دير غير اون كونكورونس هذاك الفورنيسور اللي عندها، اولا باش تبدلو كاريمون، داكوغ. دونك هادو هما لوبجيكتيف من لا ريشيرش دي فورنيسور، يعني الاسباب علاش انا كنقلب على فورنيسور. دونك دابا غادي ندوزو لي سورس دانفورماسيون. كيفاش يعني منين غيجيني المعلومه باش انا نقلب على داك الفورنيسور؟ سوا كيكونوا دي فيشي فورنيسور. دي فيشي فورنيسور يعني بحال واحد بطاقه تعريف ديال كل فورنيسور، كنكون انا ديجا جامع واحد لا باز دو دوني فيها المعلومات على لي فورنيسور، لا ريزون سوسيال، اشنو كيبيعوا، شكون اللي مكلف غادي يدوي معايا، يعني الريبريزونطون ديال هذيك لونتربريز معايا انا، الاسم ديالهم، لي كوردوني ديالهم اكسيتيرا، ياك. ايضا لي فيشي برودوي، لي فيشي برودوي ديال هذوك لي فورنيسور، مثلا بشحال كيبيعوا، الثمن باش كيبيعوا به، لي ديلي دو ليفريزون، موداليتي دو بايمون اكسيتيرا. اولا لي فيزيت دي ريبريزونطون، لان قلت لكم كنا قريناها في لي تكنيك دو فونت انه كيجيو دي ريبريزونطون من واحد الشركات، مثلا غيجيو عند الشركه ديالتي باش يديروا ليا اون اكسبوزيسيون، مثلا يقترحوا عليا واحد البيع. نقدر انا ما نشريش من عندهم، ولكن نحتفظ انهم راجعوا عندي، نحتفظ بلي كونتاكت ديالهم، ملي نحتاجهم نمشي عندهم اولا نعيط ليهم. يعني ممكن نعتمد على لي فيزيت دي ريبريزونطون اللي ديجا داروا عندي. ايضا ممكن نقلب عليهم في لي سيرفور، يعني في الانترنت، اي لا بريس بروفيسيونيل. بعض المرات في لا بريس كيكونوا
des offres, d'accord? Les salons professionnels مثلا كيكونوا معارض أو des expositions اللي كل fournisseur كيعرض المادة ديالته باش يبيعها. دونك هادو هما المنابع ديال المعلومات اللي ممكن انا نلقى فيهم او نقلب فيهم على لي فورنيسور ونختار بيناتهم. دونك دابا ساليت لا دوزيام ايتاب اللي هي لا ريشيرش، نقلب على لي فورنيسور. دابا غادي نجي ندير لا سيليكسيون، يعني غادي نختار الفورنيسور اللي غيبان ليا مناسب. انا اختاريت مثلا لقيت لي فورنيسور اللي غادي ندير معاهم واحد العلاقه، اللي غادي نسولهم على لي بري، نسولهم واش عندهم هذاك البرودوي، على لي موداليتي دو بايمون وموداليتي ديال الفونت. غادي ندير ابل دوفر. شنو هو لابيل دوفر؟ يعني ابل بحال كنعيط، اوفر يعني واحد العرض، كنعيط على العرض. كيفاش كنعيط عليه؟ بواحد لو دوكيومون كيتسمى ابل دوفر. كنصيفطو لي فورنيسور باش كنقول لهم ها البرودوي اللي باغي، ها لي كونتيتي اللي باغي، ها لي موداليتي دو بايمون اللي انا باغي. دونك هما كيجاوبوني. دونك نشوفوا لا ديفينيسيون، هذه خصنا نحفظوها لان تقدر تعطيك مثلا كديفينيسيون في لو موديول. انا كنحاول ندير لكم لا بارتي تيوريك في لو موديول ابروفيزيونمون، لانه كنلقاو دي كيسيون في لا تيوري. ما نعتمدوش غير على الكموب والليفو والفيفو وداكشي اللي تبراتيك ونخليو التيوري. التيوري مهمه جدا، راه جوج نقاط زايدين فينا في الامتحان. دونك نقراو لا ديفينيسيون ديال لابيل دوفر اللي ما بين المفاهيم اللي مهمه في هذا لو موديول. سي اون demande d'information auprès de plusieurs fournisseurs concernant des produits inhabituels. On peut le passer par lettre commerciale, fax, téléphone, internet. Il contient les caractéristiques du produit recherché. هاد لابيل دوفر هو واحد لا دوموند، واحد الطلب ديال المعلومات كنديرو لي فورنيسور، نديرو لواحد ولا بزاف على حسب انا يعني على حسب لي فورنيسور اللي انا قلبت عليهم. كونسيرنون يعني علاش كندير هذيك لا دوموند؟ كونسيرنون دي برودوي انابيتويل. كيفاش انابيتويل؟ انا اللي كنت مولف كنشري واحد البرودوي، راه ما غاديش ندير عليه ابل دوفر، يعني عارف هذاك الفورنيسور كيبيعو. ولكن انا شي برودوي اللي عمرني ما شريته باغي نعرف الثمن ديالو، لي موداليتي دو بايمون، داكشي راه كان يعني كيكون شي برودوي لي انابيتويل اللي انا مولف ماشي ديجا كنشريه، صوف الا بغيت نبدل الفورنيسور ديالي. دونك كيفاش ممكن ندير هاد لابيل دوفر؟ سوا بار لتر كوميرسيال، يعني واحد الرساله كوميرسيال كنصيفط لهداك الفورنيسور، ولا فاكس، او لا بار تليفون نعيط نسول، او لا في انترنت. دونك اش كيكون في هاد لابيل دوفر؟ il contient les caractéristiques du produit recherché، كيكونوا فيه المميزات ديال هذاك البرودوي انا كنقلب عليه، بحال مثلا لا كونتيتي اللي انا باغي، لا كاليتي، ليكسبليكاسيون او لا لي ديلي دو ليفريزون انا باغي فيه داك البرودوي. داكوغ. دونك هاد الديفينيسيون هادي راه شامله فيها جميع الاجوبه. مثلا قال لك عطيني ديفينيسيون ديال ابل دوفر، ممكن توقف ليه حتى لحد هنايا، يعني تقول لي c'est une demande d'information auprès de plusieurs fournisseurs concernant des produits inhabituels. Il a مثلا قال لك comment on peut faire un appel d'offres, là comment on peut passer un appel d'offres. غتقول لهم par lettre commerciale, par fax, par téléphone, par internet. Il a قال لك qu'est-ce que contient l'appel d'offres, يعني شكون يكون في هذاك l'appel d'offres. غتقول لي il contient les caractéristiques du produit recherché, وتقدر تزيد ليه la quantité demandée, le délai de livraison, les modalités de paiement. يعني الشركه كتكتب في هذاك لابيل دوفر جميع المميزات اللي باغا في هذاك البرودوي. مثلا انا كنقلب على التوب، كنقول لهم بغيت توب، بغيت مثلا 500 مترو، اش من نوع ديال التوب، مثلا بغيت لاسوا، اش من كاليتي، مثلا كاليتي بروميير شوا، اش من مثلا ديلي ليفريزون، فين بغيتو، امتى بغيتو يوصلني، بغيت يوصلني من هنا 30 يوم، لي موداليتي دو بايمون، بغيت مثلا اكريدي. هادشي اللي كيكون في لابيل دوفر. داكوغ. دونك هاد لابيل دوفر كنلونسيه ملي كنقلب على لي فورنيسور، كنلونسي ليهم لابيل دوفر. من بعد كيجاوبوني بان دوفي، كيقولوا لي فوالا هذاك الشيء اللي عندنا حنايا، هادشي اللي طلبتي، هادشي اللي عندنا حنايا، اش كنقترحوا عليك. من بعد ملي كيقترحوا عليك هما شنو عندهم، كتجي كتكومباري، كدير لا كومباريزون اونتر هادوك لي ريبونس ديال الفورنيسور، اي ابري كنديروا لا سيليكسيون ديال واحد الفورنيسور اللي كيبان ليا مزيان. دونك في هاد ليتاب هادي sélectionner un fournisseur, c'est retenir celui qui offre les conditions les plus avantageuses pour un critère ou critère d'achat. كيفاش كنسيليكسيوني الفورنيسور؟ كناخد retenir ça veut dire كنخلي هذاك اللي كيعرض عليا واحد لي كونديسيون مهمين، يعني avantageuse يعني مربحه pour un critère ou critère d'achat. كيفاش؟ مثلا انا كيهمني ان الثمن يكون هابط، هذا كريتير داشا، كريتير داشا الثمن يكون هابط، ديلي دو ليفريزون يكون قصير. دونك الا واحد الفورنيسور عطاني الثمن هابط وديري دو ليفريزون قصير، راه بيان سور غادي نختارو، يعني عنده دي كونديسيون افونتاجوز بارابور الكريتير اللي انا كنقلب عليه، اللي هو انا الثمن يكون هابط و ديري دو ليفريزون يكون قصير. دونك هكا كيفاش كتم لا كومباريزون اي لا سيليكسيون
d'un fournisseur. Donc في هاد لا بارتي غادي نشوف فيها 3 تمارين تقريبا باش نفهموا مزيان هاد لا بارتي لانهم كيتحطوا لينا في الامتحانات. داكوغ. دونك دابا غادي نشوفوا بعض المفاهيم بعض لي تيرم اللي كيتستعملوا في هاد لابيل دوفر اولا في هاد لا كومباريزون. دونك غادي نشوفوا explication de quelques conditions de vente يعني شروط البيع. الا كان كيتعلق الامر بالموداليتي دو ليفريزون يعني مثلا كتلقى فهداك ملي كدير انت ابيل دوفر كيجاوبك الفورنيسور كتلقاه كاتب لك livraison par nos soins. اش كتعني par nos soins اولا livraison enlevée à nos entrepôts اولا par transporteur. غادي نشوفوا كل حاجه شنو كتعني. الا كان قال لك livraison par nos soins يعني لو فورنيسور هو اللي غادي يليفري هو اللي غيتكلف يجيب لك السلعه من لوزين ديالته اولا من الشركه ديالته للشركه ديالك. الا كانت enlevée à nos entrepôts ça veut dire الكليون هو اللي غيمشي ياخذها من لونتربو اولا من الشركه ديال اللي باع ليه ديال الفورنيسور. باغ ترانسبورتور يعني غيكون واحد ترانسبورتور هو اللي غادي يتكلف بلا ليفريزون ça veut dire un transporteur livre. les frais de livraison باش يقول لك ليفريزون غتكون على حساب من يعني تكون غادي يخلص ليفريزون كنستعملوا جوج ديال المصطلحات فرانكو دو بور يعني لا ليفريزون ايت على شارج دو فورنيسور يعني الفورنيسور هو اللي غادي يخلص هذيك ليفريزون. هنايا كندوي على شكون اللي غادي يتكلف بها شكون اللي غادي يجيب ليفريزون ولكن شكون اللي غادي يخلصها هي هذه هي فرانكو دو بور ça veut dire هنا الفورنيسور هو اللي غادي يتكلف بلا ليفريزون. اون بور دو يقول لك مثلا ليفريزون اون بور دو بحال هكا هاد الجمله هادي تاع واحد الشخص اللي كيفهم في الفرنسي ولكن ما قاريش الكوميرس ما غاديش يفهم اون بور دو اش كتعني. لهذا انا حاولت نديرهم في هاد لا فيديو هادي. اون بور دو كتعني لا ليفريزون ايت على شارج دو كليون يعني الكليون هو اللي غادي يخلصها. راه تقدر تكون ليفريزون باغ نو سوان يعني الفورنيسور هو اللي غادي يليفريه ولكن شكون اللي غادي يخلص هذيك ليفريزون الكليون يعني اون بور دو. غادي نشوفوا لي كونديسيون دو بايمون. بايمون او كونطون ça veut dire بايمون dans les médias يعني الكليون غادي يخلصني انا غنخلص هذاك الفورنيسور سور بلاص ما غاديش ندير معاه اكريدي. الا قال لك avec un délai de paiement de 30 jours de 50 jours يعني paiement à terme غادي نخلصك من بعد. الا كان اسكونت الا قال لك غيعطيك واحد لاسكونت اش كيعني اسكونت كيعني réduction financière accordée si le client paie au comptant. مثلا الا خلصتيني سور بلاص كنقول لك عندك واحد ريدكسيون ديال 1% كتسمى اسكونت يعني الا خلصتيني افيك ان ديلي دو بايمون ما غاديش يكون عندك هذاك لاسكونت. ردوا البال في التمارين مزيان بعض المرات كيقول لك اسكونت 1% وكيقول لك في التمرين افيك ان ديلي دو بايمون. الا كان ان ديلي دو بايمون ما غاديش يكون لاسكونت ما غاديش نحسب لاسكونت اما الا كان بايمون او كونطون راه غادي نحسب لاسكونت. داكوغ. دونك هادو بعض لي تيرم اولا بعض المصطلحات اللي كيتستعملوا في هاد في لي كونديسيون دو فونت خصنا نكونوا عارفينهم باش نقدر نكومباري لي دوفي ديال هذوك لي فورنيسور. مثلا انا ملي غادي لونسي ان ابيل دوفر غادي يجيوني دي ريبونس خصني نكومباري شكون هو اللي افونتاجو. الا انا ما كنتش فاهم هاد المصطلحات ما غاديش نقدر نكومباري شكون هو اللي افونتاجو. داكوغ. دونك هنايا غادي نكونوا سالينا هاد لا فيديو هادي وسالينا هاد لا بارتي ديال اولا هاد لي 3 زيتاب اللي شفنا. في الفيديوهات اللي جايه ان شاء الله كما قلت لكم غادي نشوفوا تمارين على سيليكسيون دي فورنيسور باش نفهموها مزيان عاد باش غادي ندوزو ليتاب ديال لا نيغوسياسيون اكسيتيرا. داكوغ. دونك نعاود نذكر شنو شفنا في هذا الفيديو. شفنا لا ديفينيسيون دو بيزوان يعني قلنا الشركه كتحدد البيزوان ديالها من بعد كتقلب على لي فورنيسور. علاش كتقلب عليهم سوا باش تبدل لا سورتيمون ديالها اولا بور اشتي دي ماتيريال ديكيبمون يعني عندها لا ماتير بروميير عندها واحد الفورنيسور اللي كيليفريها ولكن خاصها دي زيكيبمون دي بيرو ولا دي ماشين اكسيتيرا اولا بور ميتر ان كونكورونس سون فورنيسور ولا شونجي تبدل الفورنيسور ديالها اولا باش تحطو ان كونكورونس باش تكون واحد التنافسيه ويكونوا دي زوفر افونتاجوز. شفنا ايضا كيفاش نلقى المعلومه على هذاك الفورنيسور سوا دي فيشي فورنيسور سوا دي فيشي برودوي اولا لي فيزيت اللي كانوا كيداروا عندي اولا في الانترنت اولا لا بريس ايضا لي صالون بروفيسيونيل. من بعد شفنا كيفاش نسيليكسيوني لي فورنيسور كندير واحد لابيل دوفر فيه لي كاركتيرستيك ديال لي برودوي اللي انا باغي كيجاوبوني من بعد كنكومباريهم باش نعرف الفورنيسور لو بلو افونتاجو لي كونديسيون دو فونت لي بلو افونتاجوز اللي كيوالموني انا. داكوغ. وشفنا بعض المصطلحات اللي كيتستعملوا في هاد لي دوفي وفي هاد لي زابيل دوفر. دونك هنا غادي نكونوا سالينا هاد لا فيديو هادي. من هنا الفيديو القادم اللي غادي نشوفوا فيه التمرين كنتمنى لكم حظ موفق والى اللقاء ان شاء الله.